سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وتكونوا كامل بخير. واليوم باذن الله جيت نوجد معاكم وحده من احب الوصفات عندي، وصفه بزاف اقتصادية وبزاف تقليدية قديمة بالبزاف، على بالي بزاف منكم يعرفوها. انا جيت نفكركم بها اللي هي المشوشه roulée بالسميد. تحبوا ديروها بالفرينه، mais انا نحبها بالسميد، تجي معسله وبنينه الله الله مع قهوة العشية، ما عندي ما نقول لكم، وبزاف سهلة. نروح نوجدوها كيف كيف. اول حاجة درت 6 حبات تاع البيض مع رشه تاع الملح، وراح نزيد لها شوية تاع la vanille parce que هي فيها البيض بزاف وهو المكون الاساسي تاعها. دروك نزيدوا لها la vanille، نزيدوا كمية مليحة تاع la vanille، نخلطوهم مليح مليح في بعضهم، ونزيدوا لهم هنايا سميد. تحبوا ديروها بالفرينه، المهم زيدوا غير بشوية. انا في الاول زدت 2 مغارف كبار تاع السميد وكيس خميره كيميائية، قعدت نخلط مليح، وهنا كنت نسيت الزيت، نحتاجو 2 مغارف كبار تاع الزيت. voilà، donc خلطتها مليح مليح، لقيتها بلي مازالت تحتاج، لهنا تفكرت الزيت، donc درت 2 مغارف كبار تاع الزيت وعاودت زدت السميد، donc دات لي كلش كلش 4 مغارف كبار تاع السميد. هذا ما كان، يعني بزاف اقتصادية، صح تدي البيض mais من جهة المكونات الاخرين بزاف اقتصادية. 2 مغارف كبار زيت، 4 مغارف كبار تاع السميد، وانتم زيدوا بالمغرفه وخلطوا حتى لوين توصلوا للقوام تاع العجينة اللي راكم تشوفوا فيها. العجينة تجي شبه سائله. يعني هنايا كنت جبت المقله تاعي، تجيبوا مقلة ما تلصقش، درت فيها شوية تاع الزيت، خليته سخن على النار، فرغت شوية من العجينة تاعي، مشيتها على كامل الوجه حتى وين مشات لي كيما راكم تشوفوا. نديرها على النار، نخليها حتى وين تبدا برك تنشف من فوق، juste ما تبدا تدي لون من تحت، لون احمر من تحت، راح نبدا نقلبها. donc نبدا plutôt ماشي نقلبها mais نبدا نروليها. شوفوا هنايا كيفاش حين نبداو نروليوها غير بشوية، كل مرة راح تدي لون راح نقلبها نروليها ونجبد العجينة باش نخلي espace باش نعاود نحط العجينة الاخرى. في الاخر راح تلصق كامل في بعضها، donc راح تجي roulé واحد. donc كيما راكم تشوفوا، شوفوا كل مرة راح تحمر راح نقلبها. اليوم الخلفية راهي برعاية صوت الامطار، بسم الله ما شاء الله، على بالي بلي راكم تسمعوا فيها parce que vraiment راهي قوية. donc كل مرة كيما قلت لكم رايحة نقلبها حتى وين يولي لي roulé كبير كيما راكم تشوفوا فيه. كملت كامل العجينة تاعي، لهنا نحيته وهو سخون، انا زربت ليه ليه قصيته كيما راكم تشوفوا، قصوه des morceaux كبار ولا صغار كيما حبيتوا، المهم قصيته كيما راكم تشوفوا. شوفوني من داخل كيفاش تجي، حنهز لكم الحبة تشوفوها من داخل كيفاش تجي. شوفوا بزاف سهلة vraiment، تنوضوا توجدوها ربع ساعة قبل العصر وراهي واجدة. شوفوا لي من داخل كيفاش جات ما شاء الله. donc لهنا واش درت، حطيت شوية زيت plutôt شوية زبدة في المقله، خليت هذيك الزبدة ذابت برك وبديت، راهو ولا الحجر دركا. المهم قلت لكم حمرتها من الجهتين، درتها في الطبسي ودرت عليها شوية تاع العسل كيما راكم تشوفوا، ومع القهوة ما عندي ما نقول لكم، واحد الاجواء ما شاء الله، يعني اجواء عصرية بامتياز. بالنسبة للتعسال عسلوها وهي سخونة هكذا، حتشرب لكم العسل وتجيكم من داخل معسله. تكثروا العسل ما تكثروش العسل، هذيك حاجة تولي لكم نتوما. كاين اللي يديروا في العجينة السكر، وانا ما درتش السكر parce que على بالي راح نعسلها، قلت علاه ندير فيها السكر نزيد نعسلها زيادة حلاوة. وهذه هي la recette لكم، هذه هي la recette تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. الى اول مرة تشوفوني ما تنساوش تشاركوني في القناة، تخليوا لي j'aime commentaire، ونخليكم في امان الله بالصحة والراحة.